يلا بقى، عايز حاجه؟ طب ما تتمشى معايا لحد نص الشارع يا اسطى، همشي كل ده لوحدي؟ تعالى يا عم. طب بعد يا اسطى ما الراجل جاب لي بيتزا وطلع برده وطلع من غير كاتشب وحاجه زي الزفت يعني. ايه ده انت وقفت ليه يا ابني؟ انا وصلت نص الشارع، الخط ده لو عديته هتحرق. بقول لك ايه، خلي معاك الموبايل، هروح الحمام بسرعه واجيلك. ماشي. هات يا ابني الموبايل. انسى. ايه ده؟ ايه السحنه دي؟ انت مصور 2000 صوره على الموبايل؟ يا اسطى بجرب الكاميرا يا اسطى، في ايه؟ ايه يا ابني انزل، انا تحت بيتك بقالي ساعه. ماشي يا عم انزل لك اهو. ايه ده؟ طب ما انت لسه جاي اهو يا عم. يا ابني انت عارف انا قعدت قد ايه عشان اظبطها، اجي الاقيك مستنيني كده. يلا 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 ابوك عامل ايه؟ طب ليه يا اسطى؟ عشان انت نضفت الحته دي، اقعد عليها نضيفه. بقول لك ايه، امسك الشنطه دي، هربط الجزمه بس بسرعه. هات يا عم.